السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المكند للاستشارات والخدمات العلمية والتدريب يرحب بكم ويقدم لكم محاضرة عن موضوع الملكية الفكرية والملكية الصناعية. معكم مهندس مصطفى عبد الواحد. طبعا الغرض من هذه المحاضرة والمحاضرة اللي سبقتها اللي كانت عن براءة الاختراع هي بيان أهمية هذه المواضيع للمجتمع الأكاديمي وبيان أهميتها للباحثين. ليش؟ لحماية ما توصل إليه من نتائج وإبداعات واختراعات. هذا هو الغرض من هذه المحاضرة. نأتي الآن إلى موضوع الملكية الفكرية والملكية الصناعية. نجي نشرحها. الملكية الفكرية شنو هي؟ إبداعات وابتكارات العقل البشري من اختراعات ومصنفات أدبية وتصاميم وشعارات تستخدم لأغراض تجارية. يعني أي باحث علمي أو أي شخص كان توصل نتيجة اختراعه ونتيجة ابتكاره إلى شيء مادي، منتج، مصنف، سلعة، خدمة، يريد يحميها، يريد يحميها انه يعني يشير الى انه هو صاحب الفضل في هذا الاختراع او هذا الاكتشاف اللي توصل له او هذا الابداع، ويريد ايضا ينتفع منها. فحماية الملكية الفكرية هو احد القوانين اللي تعزز من الابتكار والاختراع في المجتمع. ليش؟ لانه هتحمي كافة الاختراعات الجديدة وكافة التقنيات الجديدة اللي توصلها لأفراد المجتمع، وأيضا تعطي للمجتمع أيضا الآخرين أو المستهلكين المنتفعين استفادة من آخر ما توصل للعلماء أو الباحثين من نتائج وتقنيات جديدة. فإذا حماية هذه الإبداعات والاختراعات والإبداعات هي لها فائدة كبيرة، بأنه هتعزز من تحمي المخترعين والمبدعين، تحميهم وتعزز، تزيد لهم، تحفزهم للاختراع والابتكار المتواصل. وأيضا شيء تساعد المجتمع أنه يظهر له اختراعات وتقنيات وسلع جديدة مبتكرة. زين، الملكية الفكرية شنو هي؟ ما هي أنواعها؟ هي أول شيء إن كان هذا حق مؤلف أو ملكية صناعية. إذا الملكية الصناعية هي جزء من الملكية الفكرية، اللي هو نقدر نقول الإطار العام اللي إحنا نحاول أن نحميه. ما هو حق المؤلف؟ حق المؤلف هو حق قانوني يصف حقوق المبدعين في مصنفاتهم الأدبية والفنية. يعني إن كان هذا إذا ما توصل الفرد البشري من إبداع في بكتابة كتاب، رواية، قصة، في إنتاج، في كان فنان رسم لوحة، في عمل مجسم، تمثال أو غير ذلك، نتيجة إبداعه توصل إلى نوتة موسيقية جديدة. قانون حق المؤلف يوضح أو يصف حماية حقوق المبدعين في مصنفاتهم الأدبية اللي يتوصلوا إليها. شنو الحماية اللي يقدمها القانون؟ يقدمها حماية مادية أو حقوق مادية. ليش؟ حتى يستطيع صاحب المصنف أنه ينتفع من ما توصل إليه، ويمنع الآخرين من استخدام المصنف بدون الرجوع إليه. أيضا يعطي حق معنوي لصاحب المصنف، أنه المصنف الأدبي أو الفني يكون هو صاحب هذا المصنف، يعطيه صاحب الأبوة، يعني يرجع عليه الفضل بأنه هو من توصل لهذا الإبداع. زين، شنو هاي الأنواع المصنفات اللي يحميها قانون حق المؤلف؟ أول شيء الكتب، الموسيقى، اللوحات، برامج الحاسوب، يعني برامج السوفت وير إذا توصل المبدع أو صاحب المصنف إلى برامج سوفت وير، حلول تقنية، أيضا نحميه بقانون حق المؤلف. الإعلانات، أيضا قواعد البيانات والأفلام. أيضا هذا طبعا إحنا بالعراق، إحنا الحق المؤلف نحميه بقانون حماية حق المؤلف في وزارة الثقافة، قانون المرقم رقم 3 لسنة 1971. في وزارة الثقافة هناك قسم حماية حق المؤلف أو قسم حق المؤلف، يحمي كافة الأصناف اللي مصنفات الأدبية والفنية
ضمن هذا القانون، قانون 3 لسنة 1971. زين، هسه احنا عرفنا حق المؤلف. نأتي عند الملكية الصناعية. الملكية الصناعية شو تعطي؟ تعطي إشارات للمستهلك ومعلومات عن المنتجات والخدمات المتاحة في السوق. إذن هو يعني بالمنتجات والخدمات الملموسة، وليس الكتب أو المصنفات الموسيقى أو مصنف اللوحة وغير ذلك. هو يهتم بالمنتجات والخدمات المتاحة في السوق ليستطيع المستهلك الاستفادة منها من شرائها أو استغلالها واستخدامها. حماية هذه الملكية هي الغرض منه الاستعمال أو دون ترخيص لهذه المنتجات والخدمات. ليش؟ لأنه حيؤدي إلى تضليل المستهلك، وأيضا يؤدي إلى ممارسات مضللة عامة. شنو أنواع حماية الملكية الصناعية اللي وفرتها حماية الملكية الفكرية أو وفرها القانون؟ أول شيء براءات الاختراع، أيضا الأسرار التجارية، النماذج الصناعية، العلامة التجارية، وأخيرا أيضا البيانات الجغرافية. طبعا هي أكو أنواع أخرى، بس احنا بهاي المحاضرة أخذنا هذه المواضيع الرئيسية اللي محمية في العراق أو اللي نقدر نتداولها في العراق. نجي إلى براءة الاختراع. شنو براءة الاختراع؟ هي حق استئثاري يمنح في اختراع ما، وبشكل عام تكفل البراءة لصاحبها حق البت في إمكانية أو كيفية استخدام الآخرين للاختراع، ومقابل هذا الحق يتيح صاحب البراءة للجمهور المعلومات التقنية عن الاختراع في وثيقة البراءة المنشورة. طبعا براءة الاختراع هنا بالعراق محمية بقانون، قانون هو 60 لسنة 1900، عفوا قانون 65 سنة 1970. هنا احنا نحمي الاختراعات. ليش؟ لكي نمنع الآخرين من استخدام الاختراع المحمي دون الرجوع لصاحب هذا الاختراع. لكن مقابل هذا الحق لصاحب البراءة نفرض عليه أنه ينشر المعلومات التقنية في كيفية تطبيق هاي البراءة صناعيا، أو كيفية إنتاج هذا المنتج كان أو طريقة تصنيع. نجبره بالبراءة، تجبره أنه ينشر معلومات كيفية المعلومات الخاصة بكيفية تطبيق المنتج أو البراءة أو الاختراع صناعيا. من شروط البراءة أول شيء الجدة، أي يكون الاختراع أو الفكرة اللي تم التوصل إليها جديدة، لم يتم التطرق إليها سابقا، لم تنشر. يعني مثلا هو صاحب البراءة صحيح، لكن نشر الفكرة مالته في أي وسيلة نشر، كان إعلان أو صفح سابقة، هنا البراءة راحت منها صفة الجدة، فلذلك لا يستحق براءة اختراع. شرحناها طبعا في المحاضرة السابقة هاي الموضوع. الشرط الثاني يكون البراءة أو الاختراع أو الفكرة قابلة للتطبيق الصناعي. ثالثة أنه تنطوي على خطوة ابتكارية، أي غير بديهية لذوي الاختصاص في المهنة. هذا موضوع براءة الاختراع. اكو مشكلة عند الأكاديميين، يقول لك أني عندي أسرار ما أريد أبينها أو أنشرها للجمهور أو للعامة، أريد أحتفظ بها لنفسي، ما أريد أبينها. فإجا موضوع الأسرار التجارية. هي معلومات سرية يجوز بيعها أو الترخيص باستخدامها، ويعتبر اقتناء غير مصرح به لهذه المعلومات السرية واستخدامها أو الكشف عنها بأسلوب ينافي الممارسات التجارية النزيهة والممارسات الجائرة، بل وانتهاك لحماية السر التجاري. هنا هذا المفهوم اللي تطرقت له الملكية الصناعية. يقول لك أنا ما أقدر أحميك بقانون، أنت ما يعني ما صرحت، ما تريد تصرح عن ما توصلت إليه من نتائج وحاب محتفظ بها لنفسك. ما نحميك بقانون، لكن نقدر نحميك من استخدام الحماية غير مشروعة من المنافسين. مثلا المنافسين سرقوا معلومات اللي انت تحتفظ بيها، حاولوا يقلدون المنتج مالتك اللي انت ما حامي براءة اختراع، وبالتالي لم تكشف عن مكونات الجمهور، لكن نتيجة الهندسة العكسية، نتيجة انه اخذوا المنتج يعني فسخوه مثل ما نقول بالعامية، عرفوا مكونات الجهاز، عرفوا سر الفكرة مالتك. فنحميك في قانون الحماية غير مشروعة، وليس بقانون يعني معين في هذه الموضوع. هسه عرفنا البراءة وعرفنا الإسرار التجارية. نتي المفهوم الثالث اللي هو النموذج الصناعي، هو المظهر الزخرفي أو الجمالي
لقطعة ما، وممكن أن يتألف من عناصر ثلاثية الأبعاد مجسمة مثل شكل أو قطعة، أو من عناصر ثلاثية الأبعاد مثل الرسوم أو الخطوط. احنا طبعا نفس القانون اللي حمل براءة، قانون 65 سنة 70، أيضا النموذج الصناعي ينحمي نفس القانون، أيضا يعطي الحق لصاحب التصميم أنه منع الآخرين من استغلال وبيع واستخدام واستيراد النموذج اللي يعود لهم دون الرجوع عليه. آخر شيء العلامة التجارية هي تمييز السلع أو خدمات الشركة عن سلع وخدمات سائر الشركات. ويعود أصل العلامة التجارية إلى العصور القديمة، حيث كانوا يضعون توقعاتهم أو علاماتهم في منتجاتهم. احنا طبعا هذا الموضوع يهمنا، مو يقول مثلا يجينا يقول لك انا شنو يهمني كأكاديمي او باحث علمي بالعلامة التجارية. اقول له لا، انت توصلت الى الفكرة اصبحت منتج، هذا المنتج مالتك متميزة عن باقي السلع والمنتجات الموجودة في السوق، نجب أن نميزه بعلامة أو رمز يميزه عن باقي المنتجات. طبعا أيضا العلامة التجارية محمية ضمن قانون رقم 21 سنة 1957، حماية العلامة التجارية تدوم لحوالي 20 سنة، طبعا عند التجديد ودفع الرسوم. في الختام احنا نقدم لكم كالمكنسة الخدمات الاستشارية العلمية والتدريب تحياتنا، ونرجو أن تكون هذه المحاضرة قد استفادت منها وقدمت بشكل موجز. طبعا الموضوع بهواية يعني تفاصيل يعني تفريعات. احنا ان شاء الله نكون قد قدمنا بشكل موجز مدى أهمية هذا الموضوع ومدى فائدته اللي يعود إلى الباحث والمبدع العلمي والأكاديمي. مع تحياتنا، حفظكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.